اقسم بالله العظيم غير السوق غير راه شباب، اللي يبغي يشري يشري. اللي ما يشريش دوكا؟ ما يشريش. وتسقسيني على محسوب السوق يطيح ولا ما يطيحش؟ والله ما يطيح. شنو يطيح؟ ما فهمتش انايا. 100 مليون تبقى 100 مليون. يقول لك la valeur تاعها طاح. ما طاحش السوق. ما كاين اللي درنا معاهم قال لك السوق طاح ب 15 20. السوق مازال هكذاك. والسوق انا كاين خد خليك في ال commentaire يهضر ويقول لك من مليح ويتفكر الليلة هذه اللي نهضر معك فيها. السوق يزيد، كل حاجة راهي تزيد خويا. احنا نقول لك هذا الكلام على القلاويله، احنا كاع قلاويل، وهذو الناس اللي عندهم نقولوا مكتوب ماذا به يشري طونوبيلاتهم مليح والسومه راهي مليحة، غير يتكل على الله راه مليح في السومه، راه مليح. كاين اللي هضرنا قال لك البيع ما كاش، الناس تساوب. لا، السومه راهي مليحة واللي يشري غير يشري، الا قعد ولا ما يديها في السومه هذه. لا راح يزيد. ولا غير زاد. صح مدخلين طوموبيل. ولا طوموبيل داخلين. دخلوا راهم يهضروا، قال لك من 2024 يكونوا. تجيبوا لهم ماروتي تما تاع 100 مليون 2023 ما تجيبوها لهمش، تجيبوا لهم ماروتي 2023 تقول لهم 220. مشي يستنى 2023 مول 100 مليون يحوس على طوموبيل تاع مول 150 مليون كي يشري، يستناو كي يطيحوا الطوموبيلات الجدد باش بالقدم يطيحوا. اقسم بالله غير R4 كانت تدير 20 مليون، راني نشوف فيها راهي تدير 35 40. ال moins 300 يدخل. ال moins 300 يجيبوا تاع 700، ما يجيبوا تاع 100 مليون. قال لك les revendeurs راهم مغاليين السوق. هما اللي راهم مغليين السوق. Les revendeurs راهم يخسروا، مش يربحوا. اللي يقولوا ويربح يكذب، parce que علاه يشريها للسوق ويجي السوق الاول الزاوج الثالث. اقسم بالله لا اله الا هو، اليوم الجمعة سبارك يخلوا فيها 12 مليون، انا خليت 12 مليون في سبارك.